السلام عليكم. غادي نحاولوا نديرو اكزيرسيس 2 ديما في سوليد ووركس. ليكزيرسيس 2 اللي غادي نديروه هو هذا، هو هاد لابيس هادي على هاد الشكل هذا. بالنسبه لاكوتاسيون ديالها هو هذا. دونك حاولوا ديروا امبريمي اكرون باش كيبقى عندكم هاد الديسان هذا. هاد الديسان هذا غير كيبقى عندكم، لحقاش هذا علاش غادي نبنيو باش نرسمو هذيك لابيس في سوليد ووركس ونديرو لها واحد ليبيسور. دونك غادي نبدا بواحد يعني واحد الدائره اللي اكبر دائره هنا هو الديامتر 250 هو هذا. من بعد غادي نديرو واحد الدائره اخرى تريداكس اللي الديامتر ديالها 200. وغادي نديرو واحد دائره اخرى الديامتر ديالها 150. دونك توجور كونترول ان باش نفتح نوفو بيس. دونك كدير اسكيس سيركل توجور، ندير الدوائر هنا. من بعد نقدم بلا كوتاسيون، نمشي للكوتاسيون. دونك وحده 250، وحده 200، وحده اخرى 150. فوالا. ولكن الا كتلاحظوا الدائره اللي الديامتر ديالها 200 هي يعني تريداكس، هي سيت اون لين دو كونستركسيون بحال لاكس. اش غادي ندير؟ كنكليكي على هادي، دونك ندير سيليكسيوني باش كنخرج من لاكوت ولا ايشاب. نختار هادي وكنكليكي على هادي بور لا كونستركسيون. فوالا. دونك من بعد نقدر نحيد هاد لي كوط هادو باش ما يديرونجيوني في الخدمه. ابري كاين هاد لابارتي هادي يعني في واحد لونغل 45، يعني انا غنحاول نطراسي هاد جوج لي ليني هادو بواحد لونغل 45. دونك نحاول نختار هذا ليني دو كونستركسيون. كدير اونطري، لا كنعاود نكليكي على هذا، كدير اونطري باش تخرج و اونطري باش ترجع. دونك غنمشي للكوتاسيون، غادي ندير هنا 45، كنكليكي على هذا وكنكليكي على هذا وكندير دونك لونغل 45. مزيان، ايشاب باش نخرج من الكوتاسيون. ابري غادي ندير واحد الدائره اللي الديامتر ديالها نورمالمون راه خاص واحد لاكوط هنا، الديامتر ديالها ولا الرايون ديالها 20. غتكون في هذا التقاطع ديال هذا الخط هذا وهذه الدائره هذه. طندي لا تكون هنا. توجور كتحاول حتى كتبان لك لانترسيكسيون. فوالا. دونك 20 مزيان. اوكي. ابري غادي نستعمل دابا واحد لا فونكسيون مهمه بزاف سميتها اجوستي، يعني غنقطعو. كتكليكي على هاد اجوستي او بلو بروش.
كنقطع هادي وهادي هادي هادي فوالا. ابري غادي ندير لا ملتيبليكاسيون. دونك هذا صافي غنحيدو، مبقاش محتاج انا هادشي هذا. غادي ندير واحد لا ملتيبليكاسيون، ولكن لا ملتيبليكاسيون سيركولير هادي. دونك هذا توجور كيقول لك سونتر، كان انديكي ليه هذا هو خداه كومبيان 4 اسباسمون كونستون، وهنا اونتيتي ا ريبيتي. شكون هي الحاجه اللي بغيت تكرر؟ كنختار هذه. دونك كندير اوكي، ولكن خصني واحد القضيه، خصني الفو اجوستي. يعني كان هذا المقص هذا مزيان. دونك فواسي هاد لابارتي هادي. الوغ مازال هاد لا رينيور، هاد لا رينيور هادي سيركولير. Alors comment on va faire pour dessiner de la rainure? Donc هاد لا رينيور هي جزء من دائرة. هنا هاد الدائرة دونك إلا كانت هنا R10، يعني إلا كانت هادي 200 غنزيدو 10. لا، إلا كانت هاد الدائرة الراديون ديالها 100 غتكون هادي 110 وغتكون هادي 90. دونك غنرسم واحد جوج دوائر، من بعد غنقطعهم. دونك شنو قلنا وحدة 90 وحدة 110. مزيان، هادوك جوج دوائر. من بعد غنرسم واحد الخط هنا. دونك غيمشي هنا ب30، كليك هنا كنسيزي 30 وكنطلع. كليك هنا وكنمشي ب60، كنكليك هنا وكنسيزي 60 لحقاش هادي فيها 60. فوالا هادي فيها 60 هاد الكوط هادي صافي. دونك هذا غنمسحو، هذا غنمسحو. لا هذا مهم، هذا اللي غنمسح، مبقاش محتاج هذا. وغنقطع هادشي الاخر. هادو كلهم خصهم يتقطعو. اوكي. الوغ دونك غادي ندير واحد جزء من دائرة، نصف دائرة في كل طرف. دونك غنمشي للدائرة هنا، السونتر ديالها هو، وخصو يقيس هادي وهادي نفس الشيء، السونتر ها هو. ابري غنقطع هادو. اوكي، هذا غنحيدو سوبريمي، كنكليكي وكندير سوبريمي. دونك غنشوفو اسكو سا مارش. دونك هنا كاين ان بروبليم. دونك غادي نقطع هادشي هذا، نقطعو مثلا هنا ولا نقطعو هنا. دونك هنا مزيان، هنا مزيان. دونك مازال واحد ان بتي بروبليم، انه الا قرنا هاد الشكل هذا مع هذا كاين الفرق. خصو يكون هنا طونجونت، خصو يكون هاد القوس هذا نصف دائرة يكون كي طونجونتي هاد. اش غادي ندير؟ غادي نمشي لي كونترانت. دونك اول مرة غادي نشوفو هاد الشابيتر ديال لي كونترانت، ولا كيتسماو هنا في سوليد ووركس كيتسماو لي غولاسيون، في اوتوكاد كيتسماو لي كونترانت. كندير اجوتي دي غولاسيون، كنكليكي على هذا وكنكليكي على هذا وكنكليكي على طونجونت. فوالا
je clique sur هذا وهذا وكنكليكي على طونجونت مزيان. نفس الشيء غنكليكي على هذا وهذا، كليكي على طونجونت وهذا وهذا، كليكي على طونجونت مزيان. دابا خصني نقاد لي كوت. دونك هذا سي ار 10، هذا سي ار 10، هذا سي اوتوماتيك مزيان. دونك هاد المسافة هادي هاد المسافة ما بين اللاكس واللاكس 60 كما كنشوفو هنا. دونك 60 كما شفنا هنا، دونك 60. apparemment la pièce هي هادي. شوف واش هاد اللاكس جا مع هادي. دونك سي بون، خصني ندير غير لا ريبيتيسيون صافي. لا ريبيتيسيون سيركولير توجور. كنختار سونتر هاهو 4 توجور اسباسمون كونستون، خصك توجور دير اسباسمون كونستون. اونتيتي ا ريبيتي، هنا كتكليكي على هنا وكتختار هادشي كله. اوكي جو بونس سي فيني. خصني ندير غير ليبيسور، كتمشي هنا كدير فونكسيون. دونك 10 نديرو مثلا 20 ملم. دونك voici la pièce. je veux changer la couleur. كنمشي هنا باش نموديفي لا كولور. لحقاش هادي مازال غنحتاجوها في لي زاسومبلاج. مثلا غادي ندير هاد لا كولور هادي، لا غادي نديرها هادي. Donc voici la pièce. Donc هادي دي بيرسبكتيف ايزومتريك، ولكن الاخرى كتعطيني هادي، يعني كتحيد هادوك لي زاغيط. هادي كتعطيني الشكل هذا، هادي كتعطيني هاد دي تريكاشي، هادي كتعطيني. دونك voici la pièce. دونك نتمنى تستافدوا من هاد ليكزيرسيس 2. Voilà et merci.